بسم الله الرحمن الرحيم إبل رزقهم بأخ فئة ملك سبل كتب نزلهم بسم الله الرحمن الرحيم خزي زلزلت مؤمن قتلتم كل نفس بكل شيء ينزل لكم بسم الله الرحمن الرحيم با تا جا دا زا سا شا فا لا ما نا ها يا بسم الله الرحمن الرحيم دافق جبال زلزالها تابا نادى آدم آياتنا بينات بسم الله الرحمن الرحيم خا قا را قالت يلقى خاسر دخان إسرارا فرارا بسم الله الرحمن الرحيم خف قه رس خلقه رف رف قلا ناقة مرة خسارا بسم الله الرحمن الرحيم رسول رسل خير خبير مريم قرآن نار نور بسم الله الرحمن الرحيم رجال أمري يريكم شهر شرب خير خبير بسم الله الرحمن الرحيم من الله يد الله خلق الله الله دين الله لله بالله في الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا جنات جهنم إنهم أمة ممن مسمى دمر الله بسم الله الرحمن الرحيم جاءت يتماسى له إلى رادوه به إلا هؤلاء الله بسم الله الرحمن الرحيم أبقى إبراهيم تب تجزى نجم تجري بسم الله الرحمن الرحيم لم يلد
يدخلون رددناه تقهر راق اقرأ